Salam alaikum. J'espère que tout le monde va bien sûr. اليوم قررت ندير لكم واحد الدرس اللي هو مهم بزاف في الحياة اليومية واللي كيهمنا واللي كيخصنا نتقنوه ونقدوه بطريقة ونقدموه بطريقة اللي هي ممتازة. بطبيعة الحال هي كيف أقدم نفسي باللغة الفرنسية بطريقة ممتازة وبسيطة وبدون أخطاء. très bien. ومن خلال هذا التقديم غادي نحاول نديجاجي واحد ليماج اللي هي بوزيتيف عليا انا شي لوطخ، يعني غادي نخلي واحد الصورة اللي هي ايجابية عند الشخص اللي كنقدم ليه راسي. يعني اول حاجة كيخصك تبدا بها. اذا نبداو على بركة الله الطريقة. اول حاجة كنقول بونجور. جو دي بونجور. دائما بزاف الناس كينساو هاد القضية ديال بونجور. il faut dire bonjour. خاصني نقول بونجور dans le respect de l'autre. خاصني نقول بونجور باش نحترم هذاك الشخص اللي غيسمع ليا. la première des choses je dis bonjour. la deuxième des choses j'entame كنبدا نقدم راسي كنقول je m'appelle كنعطي الاسم ديالي. بالطبع هاد الشيء اللي درت بين قوسين هو ممكن تختار الاسم ديالك، تنخلي لكم حرية الاختيار. je m'appelle محمد، سارة، ياسين. ensuite كنعطي لا ناسيوناليتي ديالي. يعني راه مهم تقول الناسيوناليتي ديالك. بزاف الناس ما كيديروا هذه القضيه، كينساو هذه القضيه ولا كيغفلوا عليها، هي راه مهمه. جو سوي ماروكان ولا ماروكين. ما لونغ ماتيرنيل تقول اللغه الام ديالك. ما لونغ ماتيرنيل بيسكو لو ماروك اللي هو المغرب فيه تعدد ديال الثقافات. ما لونغ ماتيرنيل سي لاغاب تمازيغ. كندوز لحاجه اخرى اللي هي العمر ديالي. ابري ما لونغ كندوز لحاجه اللي هي العمر ديالي. كنقول جي 12 13 14 20 سا ديبون على حسب العمر اللي عندك. من بعد كدوز للبلاصه فين تزاديتي. جو سوي ني كتقول المدينه، مثلا جو سوي ني ا مراكش، كازابلانكا، اكادير، فاز. dans un quartier populaire administratif qui s'appelle مثلا كتعطي السميه ديال الكارتي ديالكم كي سابيل مثلا السلام، المسيره ولا السعاده، وكتحاول توصف هذا الكارتي ديالك. c'est une ville qui se trouve au sud-ouest. تحاول تقدم يعني تهضر على لا فيل ديالك. c'est une ville qui se trouve au moyen atlas ولا au sud-est ولا au sud-ouest ولا au nord du Maroc. يعني كتحاول دير لا سيتوياسيون جيوغرافيك ولا ما يسمى كتحاول دير تقدم هاد لا فيل. يعني كتحاول دير ما يسمى باللوكاليزاسيون ديال هاد لا فيل فين كاينه في المغرب في الخريطه، يعني في الخريطه الجغرافيه ديال البلاد. بيان سور كدوز لحاجه اخرى اللي هي actuellement je vis dans une maison, appartement, une villa pourquoi non pas, dans la même ville avec mes parents. très bien. كدوز للشق الثاني، يعني هو كدوز للشق الثاني ديال البريزونطاسيون. اشنا هو كتبدا تهضر على والديك. كتقول مون بير مثلا سابيل عمر، سعيد، محمد على حسب الاسم ديال الاب ديالك. سون ميتي كتحاول تهضر على تقول لا ميتي دو طون بير. سون ميتي c'est un professeur, médecin, avocat, marchand على حسب المهنة ديال الاب ديالك. كدوز الام ديالك حتى هي كتقول ما مير سابيل. كتحاول تعطي الاسم ديال الام ديالك. ما مير سابيل خديجه، سنه على حسب الاسم ديال الام ديالك. كتعطي المهمه سميتو المهمه ديالها ولا الوظيفه ديالها في الحياه. كتقول سي اون انسينيون باغ اكزومبل، مدرسه، فامو فوايي، ربات بيت على حسب. كتقول عاود شحال عندك ديال الاخوه. جي 1 2 فرير على حسب العدد ديال الاخوه اللي عندك. اي 1 2 3 على حسب العدد ديال الاخوات اللي عندك. جي 1 2 3 ولا على حسب العدد المهم ديال لي سور اللي عندك. جو سوي اون اليف كدوز لا بروفيسيون ديالك، يعني المهنه ديالك. الا كنتي
تلميذ مثلا، ولا إلا كنتي تلميذ غتقول جو سوي ان إليف ولا اون إليف، وتقول المستوى فاش كتقرا اون إليف دو بريمير كوليج كاليفيون مثلا الابتدائي ولا الاعداديه او الثانوي، كتقول يعني المستوى فين كتقرا. ابري افوار كدوز للشق اللي هو الشق الثالث اللي هي لي زوبجيكتيف ديالك في الحياه. مون بروميي اوبجيكتيف دون لا في سي كتقول باغ اكزومبل اوبتونير مون باكالوريا، ma licence, développer mon métier ou mon projet, continuer mes études. على حساب الهدف الاول اللي عندك في الحياه كتحاول تقول هنايا. كندوز لحاجه اخرى اللي هي لي زاكتيفيتي باراسكولير اللي كندير، يعني لي زاكتيفيتي اللي كندير خارج المساله، خارج المهمه الرسميه ديالي. concernant les activités parascolaires, je préfère pratiquer مثلا je préfère pratiquer la lecture, le théâtre، مثلا المونتاج دي فيديو اللي كنشوفوه بزاف ديال الدراري ولاو كيديروا المونتاج ديال لي فيديو مثلا، l'écriture كاين اللي عزيز عليه يكتب. après avoir يعني قبل لا بارتي الاخرى اللي كتجي في البريزونطاسيون كتحاول تقول لو سبور ديالك. يعني بزاف ديال الدراري كينساو هاد القضيه ديال ملي كتقول ليه بريزونطي راسك، كينسى هاد القضيه ديال لي سبور، حيت ملي كتقول لهداك اللي كتقدم ليه راسك راه انا جو براتيك واحد لو سبور، كتبين ليه بلي راه انت اكتيف، بلي راه انت ديناميك، يعني راه انت انسان حركي، يعني كتخدم في الحياه اليوميه ديالك، ماشي كتنعس ولا شي حاجه، ولا يعني راه انت اكتيف في لا في. كتقول لي سبور كو جو بريفير براتيكي، مثلا الانواع ديال الرياضه اللي عزيز عليا نقدمهم او نمارسهم عفوا، مثلا فوتبول، باسكيتبول، دونز، على حساب الجيمناستيك، الايروبيك، على حساب لو سبور اللي عندك انت واللي كتبغي واللي كتبغيها واللي كترتاح فيها. دونك من خلال هذا التقديم هذا اللي هو بسيط وممتاز وغني في نفس الوقت، كتخلي واحد الصوره اللي هي ممتازه عليك، وكتقدم راسك بطريقه اللي هي ممتازه كذلك. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا اليوم في هذا الدرس، وبطبيعه الحال الا ما فهمتوش شي حاجه غادي نعاود نشرحها لكم، خليوها ليا في لي كومونتير. Et voilà, si vous avez des questions bien sûr, n'hésitez pas de les poser, je suis à votre disposition. غادي نحاول نبدا نشرح لكم بالعربيه شي شويه، واخا كتجيني شويه صعيبه مي بون، غادي نحاول نشرح لكم. المهم هو تفهموا كيفاش تقدموا ريوسكم. هاد الدروس هادو كنحاول نديرها للناس المبتدئين اللي يلاه بداو كيتعلموا اللغه الفرنسيه. يعني كان هذا هو الدرس ديال اليوم. ميرسي، بون كوراج، ان شاء الله راه غادي ندير لكم دروس اخرين. Allez, prends soin de vous. Merci, à bientôt.